الا كنتي صانع محتوى هذا الفيديو غادي ينفعك بزاف، ثق بيا وكملوا حتى الاخر. علاش؟ حيت جايب لك واحد السيت اللي غينفعك بزاف في الخدمه ديالك وغيسهل عليك الخدمه بزاف، حيت يمكن لك تلقى فيه ساوند افكت، كما يمكن لك تلقى فيه دي تمبليت ديال الفيديو اللي يمكن لك تستعمل من البيرول، وفوق هذا الشيء كامل فري. سميت هذا السيت هذا اللي هو mixkit.co اللي غنخلي لك اللينك ديالو في البيو ديالي دي انستغرام، ندخل كليك عليه وتيليشارجي منه ساوند افكت اللي بغيتي ولا الفيديوهات اللي بغيتي البيرول وفري. الا استفدتي من الفيديو مفيع بس بارطاجي مع الدراري صحابك باش هما يستافدوا منه. لايك اللي عجبك الكونتون ديال الفيديو ديالي. تلاقاو ان شاء الله الفيديو الجاي.